أهلا، وينك سافا؟ قولك في السلسلة مزيانة؟ قولك في السلسلة مزيانة؟ لا عاد هبطي شوي بشي. شنو تحب نوريلك؟ شو اسمه هكا خرج الكل. يزي عاد تبقاش تحشم فيا هكا. حشمتك والله الكرم. انا برك وري وجهك اليوتيوبر سوقا يعني طيش نورك تبعد نكلمك. شكون اللي جنبك راس هذيك؟ سحنين اقسم بالله. برك هيك برك سيد لي الطريقه. يا مام احلى ربك احلى يا مام. 何？お前はもう死んでいる。 امان ما تحرمنيش من الخضرة هذه خلاها عنا. شنيا يلبس لنطاهر في تورو. محليك والله العب. الله عينك صدمة كبيرة يا والقلب هيك اللي جاب. أهلا، وينك سافا؟ شفت راك حفرة بلاصة سوقا من نابل وتنين. أنا من بنزرت. وريني وجهك. يزي عاد تبقاش تحشم فيا هكا. اللي وجهي منجمش نوريه. تخرط لا يا ابو القدوس. أهلا، وينك سافا؟ والله يا حمد لله وينك انت لاباس عليك؟ الحمد لله، وينك انتي؟ والله يعني الحمد لله بحليها شاركتك. شبيك مغطي علينا وجهك يا أخي حاشم؟ لا كنت مغطي وجهك عاشمة. يزي عاد تبقاش تحشم فيا هكا. شنو؟ يزي عاد تبقاش تحشم فيا هكا. بيني احشم انت شنو بيناتنا تو تحشم مني؟ أنا من بنزرت. تخدم في الحاكم يا أخي. نترشقهم لك تخدم في الحاكم يا أخي. اي يا حمة الوطن يا مرعى بنتي. عودة يا حماة الوطن. يا حمة الوطن يا مرعى بنتي. مخديها مرعى بنتي. نعشقهم إني جماعة الحاكم. رسمي وي 7 hours later. هذيك هاي صاحبي هاي قاعد مش طول هكا بس خليني نستنى برشا. شبيك مغطي علينا وجهك؟ ليك ترى غطي عليك. طب ورينا انت تو نوريك. وري انت تو نوريك. نوريك العجب. نوري. يوري عاد. هي عاد
صدمة كبيرة يا والقلب هيك اللي جاب. أهلا، وينك؟ سافا؟ الحمد لله. وينك انتي؟ قلت لك ماني سافر تقول لي الحمد لله وينك انت؟ 何お前はもう死んでいる。Why are you running? Why are you running? شبيك مغطي علينا وجهك يا اخي حاشم؟ كيفاش؟ شبيك مغطي علينا وجهك يا اخي حاشم؟ ليه برا نمشي نشوف حاجه لعبه. そうか واه يوجع فيك ولا؟ كيفاه؟ قلت لك يوجع فيك ولا؟ انا نايم. زميلي متعدي. شقولك نحكيو شوي نوسعو بيلنا؟ شنو؟ Okay. شقولك نحكيو شوي نوسعو بيلنا؟ زميلي قلت عندك في اسمك على الفيسبوك شنو؟ Oh no. مش واحد يراني، طيش نمرك بعد نكلمك. ابعث نمروك. مش واحد يراني، طيش نمرك بعد نكلمك. 7 hours later. ابعث نمروك على ميساج. 54 7 3 55 يلا. لا يعني خلاص نعمل في دور صاحبي ريقد وليت حالة الأزار قلقت منه. صاحبي احسن حال. شقولك في السلسلة مزيانة؟ باهي تنجح ها؟ باهي السلسلة صاحبي. تنجح.